من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان علم خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم
علمه بسم الله علم القرآن خلق علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان بارك الله فيك ما شاء الله. الرحمن علم
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال
خلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان رب بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. والله هذا إعجاز من الله عز وجل إذا كان بالشكل ده. وهذا العيد يعني لو فسخناه مش هطلع الصوت ده كله، لكن هذه معجزة من الله عز وجل. الله يفتح عليك. ووجدك فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.